من جاب الله محمد الهادي. Donc دخلت l'IHET en 2013، قريت licence غادي وكملت الماستر، خرجت en 2018. توا نخدم في البيات، groupe Les Anciens. كيفاه تلم؟ كيفاه الحكاية نتاعو بدات؟ جات من محض صدفة الحكايه، ولكن هانا نشوفوا اليوم نتلموا في الرابع réunion وال groupe ماشي يقدم. بادره طيبه، نحب نشكر العباد الكل اللي وقفت وساهمت. ان شاء الله نواصلوا في البادرة هذه، وعلاش لا ما نوليوش كيما les anciens تاع l'IHG، على خاطر هما تبارك الله معناها وصلوا اكثر من 50 سنه. نشكر الجماعة الكل، وماذا بينا اللي يرى الفيديو هذا وكل شيء من les anciens يشاركنا. رانا après tout نحن نحبوا، توحشناكم ونحبوا نتعرفوا على بعضنا. après tout فما عباد قرات في ال fac من عام 98، توا génération من 2021. ان شاء الله نتلموا الناس الكل ونوليو اقوى groupe نتاع les anciens. Merci beaucoup.